فيديو جديد. كنتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير ويكون كلشي في système مزيان وفي moral top كما العاده. كما كتشوفوا، هذا الفيديو هذا شوية مختلف. Alors كما قرأتوا في العنوان وكما شفتوا في ال cinématique الاول، عندنا اليوم مونتاج ديال واحد les motos Austin Rebecca 50 cc scooter، شي حاجة اللي زوينة تبارك الله. كما كتشوفوا les couleurs، انا مورايا غادي نوض باش تشوفوا. Voilà، كاين بزاف ديال les couleurs فيه، كاين في الابيض، في الزرق، في ال grenardo، في الكحل mat. وهذا اللي غادي نوريكم ان شاء الله، غادي نشوفوا المونتاج ديالو، le noir brillant. Alors باش ما نطولش عليكم، حنا كما العادة كنتواجدوا في Moto House اللي كاينه في قنيطره. اللي بغى localisation ولا شي حاجة ديال ال store تواصل معايا في انستغرام، نفس السميه، زيد غير officiel في الاخر، وصيفط لي message ونجاوبك، مرحبا. عندنا les équipements، ال casque، protège، jaquette، اي حاجه، les équipements ديالك انت وديال الموتور، كلشي كاين. Les motos sur commande، مرحبا. كاين اي حاجة في les couleurs، اثمنه مناسبة بزاف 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 بزاف، كنقول لك شي حاجة اللي واعره. وكما كتعرفوا ان الاخر ديال العام قرب يسالي، كاينين دابا دايرين بزاف ديال les promos، بزاف ديال الكادوات، شحال من حاجه. الناس اللي تقداو في هاد الوقيته هادي راه عارفين شنو كاين. كما الفيديو اللي كنت درت لكم ديال ال CR تباعت تبارك الله، جاو الناس داوها، خداو شحال من حاجه. الله يسخر الجميع. باش ما نطولش عليكم وكنت ثقيل عليكم وكذا وكذا، خليكم مع الفيديو. وكما قلت لكم، خصاتكم شي حاجة ولا شي plan بهاد الاتاويش، تواصل معايا، كلشي غتلقاه في ال description. تلاقاو في الاخر الفيديو. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Alors اخوان، كما قلت لكم، الريبيكا الاوستين ريبيكا 50 سي سي، 49 سي سي، راه باينة سكوتر. هذا واحد l'arrivage اللي جديد الصراحه، الموتور زويون تبارك الله، الناس كاسبينو. كاين واحد محطوط ليه occasion ديال السيد، غيدير l'entretien ديالو. موتور الله يعمرها دار، زوين في ال design، كلشي فيه زوين، consommation faible، شي حاجة اللي زوينة تبارك الله. كما كتشوفوا كيجي في ال pack ديالو، كما تشوف الاول ما كيكونش راكب هذا، voilà غادي ركبناه. كذلك ال pneu ما كيكونش، الرويده ما كتكونش راكبه. عاد كنديرو l'installation ديال les crocs، داكشي فهمتيني، كيكون داكشي مع السي امين تبارك الله على السي امين، هو prof ديالنا هنايا، الله يبارك. Alors الموتور من الجهة اللور كيكون ça marche مريقل، من غير شي تويشيات خفاف. القدام هو اللي كيكون خاصو fabrication تكون زوينه. ديال الاوستين ريبيكا 56 scooter. Alors كيما شفتوا، الخدمة اللي متقونه تبارك الله، كتاخذ الموتور وانت متيقن ان كلشي مفيني مزيان، كلشي مريقل. هو هذا matériel، الله يعمرها دار، كلشي هو هذاك، الخدمة كذلك كلشي مزيانه. باش ما نطولش عليكم، كانت الريبيكا هي هذه سكوتر. اللي بغى الثمن ولا اللي بغى يعرف فين متواجدة والالوان اللي فيها، كما قلت لكم، هذا الكحل brillant، كاين الكحل mat، كاين ال grenardo، كاين الزرق، كاين الابيض، وموجود الخير. كما قلت لكم، مع la fin ديال l'année كيكون واحد البرومو، الثمن ديالها غادي يكون فيه كذلك البرومو. اللي بغى الثمن، plus d'informations، يتواصل معايا في ال privé، راكم عارفين، انستغرام، تا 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 تا، كنجاوب اي واحد. باش ما نطولش عليكم، نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله مع شي حاجة جديده، مع شي test ride جديد. باقي بزاف ديال الماطر متواجدين هنايا، باقي بزاف بزاف بزاف. هاد الفيديو هذا ما كانش مضروب على الحساب، ولكن كما كتعرفوا عليا كنبغي نوريكم اي حاجة تفيدكم. نتلاقاو في الفيديو الجاي، وكما العاده، salut les motards، تحياتي.